من دامت غوم تيليمس الخير مرة في لون نصف يسون مرحبا يسون غات دويل تنون إيث وشولت إيدي تغالن غروان ثيكلت ذي دور ثيوكن أنس قردش نا أدنى فصلنا أدنى رفتاس سقسيا إسقسي ما كيكون ويا ذيك خامن نون غاف تمثال يعنان ثوا شولت ثمتي تزيري تكا غان السومثا ذي الضغن بوسكي غان ذي تزوران فرس ثاقونيت وانس تربح مرة ورشنا غيدي بوين يكيدن البيام هذا سنين كلشي مبروك الفرحة سعدية مربوح العقوبة إن شاء الله هارويقاذ النظام ويقاذ يشغلتيك تاقينا ومكتون فكران تقنيت نظمع ذاين أرد غارمن دقاقون سبتمبر إيديث دون أطاس ديك السقسين بلا شك سقسين الوالدين أسا ذا غفل ذا حبار غاف الدريانسن إمي أكني زرا ذاكني إسوي نيال الوالدين وكني ذا ربح ضمان بوزكان إلهان الدريانسن السجين توشولت نتصرف كاع رجلين يدون الجزال نسعة يوكلني هذا دن مسلي غفين يشدن يعني الوالدين ذي الدريانسن أميك أرى نرفق أرونا ضاع ذي ثالثة كين توغي تجد المحنة كيد شديكي إديوغن ثمورث الجزائر ثموران ندونيث السيرنيا أكذا سالفرح ذم قران رينيغ سنين مرغين في جون الحرمان أسا إدياراني تينو كاع تدويل تنون إثواشولت سالفرح ذم قران رسيني غمس فريد ربيع دس الماذ لماتيماتيك بيداغوغ الزول أسلامين كما ربيع الزول السلام ربي في الأول هذه ثبت ربي أول فين يعني ذي الفايدة وفالموذ أكو تمتي سومتها تنمرتيني كما كنا راسيني إيماس عرقوب عبد الله ذا مصور نتو ثلاثة تمازيغ ديال جانسي الولايات زيوزو مس عرقوب الزول عسلاميني الزول في الأول الزول كربوني عاد تولينا كثورة تنمرتيني كما كنا راسيني غيماس أريب بلال نتا ذا مصور أمثو ذي مثل فغليف نتصرف كاع الزول عسلاميني كماس أريب الزول في الأول تنمرتنا وما عند عرض في الحصة يعطيك الصحة مس تشعبون محدن مهال نو غرفاز الماس ديزكان ديال الأربعة تيراتينك عسلاميني كماس تشعبون الزول في الأول وقاعد يسولينا كثورة لاشان تمازيغ سيرتيفيكات زنديني الزول في الأول ميرسي بور لانفيتاسيون يعطيكم الصحة كان أدز ديال ساعة أدز دعوة نقارد ذاكني سوينتي دولتنا نيليث ذي مراين نلخير يسرد سفيدي انت مرة توشوليني دادي توليني كاضا لونكيا هكذا سقسيكن أمزو غمس أريبة سميثاق كتير ديال زن قغليف نتصرف كاع زورا تقوال نياد ذاكني شداكي المحناكي بطنكي ديوغن ثمورت نزاير تبدل الساغني قلان قريم ذنن أطاس نتغاوسي وني تبدل تودرت بوم ذان تبدل هاث رشني إقذعنا نايتاغن ثنومي هاث سعدنا كياد الباكنا وسنجي كانوا فان ديما نسن وكان ستا وقورن ذك خامن ناس وجدن الباك دونك بلا شك أغليف نتصرف كاع ذاني ولاد نتسا يهقاد يون وهيلي وكني أضي ضمن ديما الراحة بورشنا بسم الله الرحمن الرحيم الزول في الهون ثاني مرت ما عند عرض من ليميسيون هاكي يعني نصرف كاع بوراونا ذي لكل تولي مطانا كي يديو سنة كا ثيرفض ربي فلنا ان شاء الله ان يعني ان الماذنا ثنغلف نصرف كاع سوجدد كران إذردان إن المذنكي إن يعني شهادة التعليم المتوسط البيامنا البكالوريا الحاجة ثم زواروث خدمت سواسميك مسا وطنكي سوجدد دي سيونس التسجيلات في اليوتيوب خدمت لي انسبكتور ليدوكاسيون المفتشين التربيه الوطنيه خدمت تسجيلات على اليوتيوب اين يعني الدروس سواء الشهاده ان الماذن سواء باش كان اذرافقا التنافسين الماذن هذا هكيني مانسن لي لوسون كاين تروازيام تريمستر هذا هكيني مانسن البي ام خاصه كيما قيم الخام باسكو ثوريثنا قارن ذي اللي يقولوا فان ديمانسن قيم الخام يعني الغرن شغل بار كوريسبوندونس هتوالين اوليو اطفن تليفون هذوالين الحوايج ديالنا هذا الدين هذوالين لي سيان دايور الدين لاشين في 7 القناه المعرفه دي سبيسيالمون فاش تاكي باش كان لي انسبكتور دي لوسون تروازيام تريمستر لي لوسون وين بور صلاه ربي إن المذنى التابعين ظهرا ا ديستونس خامسن ذاك الحاجه ثمزور الحاجه في سنات
ثاني غلفت نترفقا تخدم 4 لولايه بيلوت تخدم لا ولايه دو بشار لا ولايه دو ورقله لا ولايه دو قسطنطين لا ولايه دو رون لكن هي خدمت تسجيلات لي لوسون كي يخصنا كان تروزيام تريمستر d'ailleurs تفونتن لي انسبكتور دو كادر لي انسبكتور ديدوكاسيون اونكادري لي انسينيون الشيخ ليكولات تقدم الدروس انريجستري بلا ميم فاسون باش كان نصوضن المعلومه ديريكتومون يون الماذ ذا كاين يعني من الحاجه تيسنات ثاني غلاف ثاكين ترفقا تخدمت شغل التسهيلات باش كان تخدمت ان بروتوكول امك ذهقيني ما نسن البيام امك ذهقين الباك سي كو بون ادنيني مبروك كي ربحن ان المدنا شهاده التعليم المتوسط كان بون ثنانك باللي كان يسعان بلوس دو 9 لا موين دو بريمي تريمستر دوزيام تريمستر هذا عادين دوفيس نعم هذا عادين دوفيس البريمير ايس يعني نفس بوينت البيع مكا سي بون هاي معناتها عادين دوفيس يعني مقبولين توقف لني بريمير ايس يكادو ديوبينا كذا كي اسنيوغان البيام شغل اكني فغانتا اختياري سواء غادي يساعدني بور افوار لو ديبلوم سواء غادي يقيم ليسونسيال اللي ادمي اون بريمير ايس تاكي برانسيب دام زوارو الحاجه في سنات يكاد ديوبين راه كاين ديوبين داو 9 المعدل يكادني بالسيف في كناس ثاني غلف نترفقا في مده سن اون اوتر شونس باش كان ادرا بين اتسقمني من سن باش كان عندنا ليسي اذا شو ساكي لا شونس نروح اوبليجي نروح ساعدين البيام ما بوين سنيك 10 باسكو لا موين دو بي ام سي 10 ما بوين سني 10 اي بلوس بروك في لسان ثاني دي ليسي لا ما بوين داو 10 احسب لا موين دو بوين دي البي ام بلوس لا موين دي 2 تريمستر قرات معام ديال التقويم المستمر الفصل الاول الفصل الثاني بلوس لا موين دو بوين دي البي ام ديفيزي بار 2 ما يبداكي طبقا الفلاس ثاني يسعى لا موين دو 9 هاد نوع لكن تهضر قال اكيد ما هذه يروح ما يسعى 9 دو موين 9 بلوس معناتها اللي ادمي اون بريمير ايس هاي نفك على ليكزومبل سي كو يوم ما يلي يسعى الفصل الاول الفصل الثاني يسعى 801 نعم باش كاد نبريسيزي مليح يسعى 801 ذي اللي يسعى وكذا يروح ديريكتومون يسعى البي ام ما يسعى البي ام الناس يبيد 9,99 il a pas eu 10 مالي دو بي البي انا نحسب لا موين دو بي ام افيك لا موين انويل ازدغلي 9 لا موين وكي قرنس 900 ازدغلي معدل القبول معدل القبول يفكي يسلاكسي هذا ديريكتومون اون بريمير ايس يعطيك الصحه مس لا تروازيام طونش يسمح ثاني يكاد الاحرار دي كونديدا ليبر سون با سكولاريزي مي بالسيف لاسنا ساعدين شهاده تعليم المتوسط يساعد 10 مبروك في الاس بريمير ماشي 9 وكاين لا اوكي كي 10 اون ريسبكت لي نورم دو لو بي يعطيك الصحه قريب تمصلي دغا كونديدا ليبر يعطيك الصحه دغا سكوالي تكمل غمس قريب ما فهمت كان ذاك هاد ثوا شولت نتصرف كاع ذي ثالثه كي الكمين وكمينا ذيك خام نسن معنا خاصه كي نثنقي من ذوك خام معنا خديم نسن يلحى تفوت فنشتكي غمس ربيع تيمسيرين لي كور هاد يتخدم اي ورا شاكي ترافير لي ريزو سوسيو ياكي امس ربيع فغي ولات كيتشيني ذا سلماد لي ماتيماتيك تاعنك تمثال سعر لي زيلافينيك سعر وكاديك قارنا غورك ولات كيتشيني الفغيني كي وكنا ذا عندنا كليس النيفو نيكلهان ذا شو اذا رايك دونك ذا سلماد غاف تنقيضينا كاين غاف في الاجراء تاكي طف ولي في كاع بارابور خاطر نكوني ذا شو ذا يعني انا سالو النيفو ني بيرا نغاردي لو نيفو ني بقشيش ني راه يروحون غير ليسين غير السداويث تنميرت السلام عليكم في الاول وقبل اول ستيل المقدار استرحم فيه وشولت استدول نوكزدو نتيزيوزو لم داكل لنا بيداغوج ديريكتور يعني ذا مهالو غرباز منزو نتيميزار مس مصطفى جوادي غتفلس يعفو ربي ان شاء الله تسترحم فلاس يموت ربي يموت ولكن يبود في الليل الواجب استرحم فلاس تيساتي غاديني غاد كمنا فوالي من مدنيض
تزورا نسربح دارنو ثيغرينو الغورم نغوالي ورغورم نسربح كي وقاد يديبوين البوام يحيى داكين البوام ستاري ثاقيني يدي تسونف كان اما يسمو تمزلو تاك التسناث ما تجمع ضد في التزميل تكربوني كسان دي تسعة ساون يعدا سنين مبروك في اللسن هذه وفق ربي وقاد إما زال ساعدين حكايات ذا صح هادشو دا ولي ميد النيض اسلم ذن الصح ماشي تزميلت سلم ذن الصح ذا سوير ترى مسارب نسمح الساكدي في كاد توضيحات اكني هو الحال دي ثالثه يعني كان دي ثالثه كان يبغوا نخدم نوصل دي بيداغوغ المقرم كان نسدوكرا عرفنا نسدوكرا والنا بور مسقان ديال المسرحه بخشيش خاطر دي ثالثه متاكينين تزورت تزمرت القرايه تزمرت بوكرود تزمرت اون الماء تزمرت فالموز اكزو الحال ديال تمثلت او بلاكيني الكوفيد 19 داغ بلاك رغدان دونك تيفراتين ساتيري تاك رغدان ولادي ثمور النظام اكا يسدون هاد الخدمه ايمي ذا الصح اسوير انسحس فيه سوير يفالموذن نزمر دنيني نسيا غير زدات دي 3 سنين غير زدات اتنخرج الشطوح دي كوانيان ثسناوي سورتو الليسي تاعكم تتسيدي في الليسي اما الساعه تسيدي في الليسي خاطر يغار القافل زمرت تيلي لا سوير شارج دي كلاس القافل كثي ديني بوين يعني انا سوير وقوس يعني الكاتريا مام اروح ندي فالموذن وربينا انا غحرشني ويستراثال طروازيام تيما جوستومون الوغ كو نزرات تصن تمثيلين ديال ليسي تيقادني الغرض تمثيلين قلان ولا بود واماكن النظران دي توسناك الرياضيات ماشي مثلا كاين النظام لا ماتيار النظام دي توسناك تدربني قشيش دي بروميير عام c'est une chaîne. Ah oui, il y a des cours, le troisième trimestre, c'est la proportionnalité, c'est la gestion des données, تنظيم المعطيات التناسبية, c'est très important pour un élève de 4e عام, ما كنا راه يغار ذا غار قبل يفنا فين يغار troisième trimestre. Donc رون تنغلف وسهمين او وسدول اسقسياكي ولا بد نسعود تيريريت فلاس اسكتوره ما ديكش من يسلمادن ويس 23 دي غوشطاكيني غير ماذا كذا اسك هذه لي اين تمسيرين التروازيام تيماستني اسكي لا قد تغرب دي لا بيريود دنيا دي كور اكسيليري جنايتو وفي سنه دغنا ذا شو قلنا دي 3 سنين كاينين ولا بد ديالي المقرر امك التفسس تاعكم في الليسي باسكو وكذا سي حسن مليح سي لو ليسي سي الليسي دي ليزيليف كاتريا ماريا الدين هذه دي كلاس سور شارجي وبلاش كمس ربيع ديز مع وليك درايكز ماريالي ونادي دي فكرايس انا عام مس قريب وقيله تكمل برك افهم مسلي دينا جماعه ميكينا باللي هذه لي كلاس اون بروميير سور شارجي حنا لو بروتوكول لا سيركولير دو سانسيت نغلف نترفقا لو باساج c'est le premier AS. Le deuxième AS est toujours maintenu à 9. Maintenant, ça va soulager un petit peu. Voilà, c'est le premier AS. Le deuxième AS, c'est à 19. C'est le deuxième AS, c'est terminé à 19. Le passage. Maintenant, c'est le quatrième année. Maintenant, tu as la charge du premier AS. لأن فغادي أولاد كاين ظروف استثنائية دونك كندنو فاتي فرات السكية غنبكي عندهم بلاش كذا غني غيمارن تصاني مسنون ودي تخص المريض مثل كاد نفسي فرات نضغط أما الساعة قبولات كتشيني صعيد رايك ذا ولي كلا دينا ديما غافيني شد مرة ثالثة قال لك دوار شيء نا تلميرث كدنا مثلا يرثل الساعة ثم تالي الساعة سبعين الساعة شروطينس يوثن تاليث يغلد وطن فور نفنيا فور نفنيا هي لقن تستفرث ماشي كني قارا مولد ما مليون يترزونا سالوث الدواء كني يوفى ماشي كني يبغى خاطر لو كان كنبغى يفرش شغليس مي الدواء كنوفى ماشي دي تزواره بغي غاد مسلايا غف ثالثاكي موزال 4 5 6 وقورون يقيمن الماذن ورينا اذا شفت لا يوث الا كنزر باللي الرشنا في حدايا غير الماذن يعني ثمتين اثني تواني سيوث نتمولي سي لا جينيراسيون دو فيسبوك لا جينيراسيون دو ويب مي فكنا غير دافري ذاكي استخدمن انشتاكي ذوك حريشاكي يعطيك الصحة توسع ايوا خاطر
سخدمن انشتاقين ثغوري اما سوسكلس نتمسيرين اللي كلاس ديكزام قد البام الباك في قد مساري اما نكوالا اطاس اسلماذن خاطر لا قصد الرسائل تجملت اسلماذن اسلماذن ا تو لي نيفو يجلس المس رابيه يستعفى يخدم يسم زراتي في لاباجين فيسبوك يعني لا خدم يجرز نعطيك الصحه دي زونسيون واستعفى انا خدمن كاين دي سيت كاين دي جلوب كاين خدمن لو ثنين اكد حملنا خدمين سنو منين سوينا راه تفكني وراش نسمع ثاير نظن الى كنحسوا ديال المولان المذن لي بارونسون او فينا خاطر شي نوالا الجيران بويغارسن تنفدل ديغن تكتيوين قارن خاصة كانت الجيران وتقارغ غادي يروح سيكين غادي خاطر تسواه الكونفيرمون بيان سور هاد كيف تواشولت بصح تسمى ما نولي كاين ثيم تسلك ماليس ساعه الحير افياكي غيضران ونزميل انا غنخدم اكن نبغى ذا شو نعرض ادنا في فلاقه بارابور لو باساج le ministère de l'Éducation يطف دي ديسيزيون كوراجوز تيديني غاساكي غاف لو باساجي نبغي باش نهار حداينا غير يروحوا نسناف خاطر اورينا اذا شو تورا الا يون وهور يمكن راه الفرصه تاوليت تيدينا مثلا هذا ميزمرا غادي يسفهم مطاس لا رونطري سكولير ديالين اكتوبر ان شاء الله نسعى الدوبي سبتمبر الماد لو 9 لو 9 راه يبدو البوان سمانه لو 7 نسعى ان سومان نسعى من بعد لو باك هذيك فو لو 17 إلى 17 الماد لو 30 سي فري هاديني بلي سونطور كوريكسيون كذا اما انا ما نسيك البوان ما غادي يضحوا دروس ماضي اريسادي دروس ماضي اي غرود نتطافره يمكن اذا ناد سمره اذا ناد بروبوزي غادي تسيوضان شتاقين غادي تفكر على بروبوزيسيون بيان سور ديال الوضع رايس اكاين الرشود سوالنا لا الماد اكتوبر او نديني السوره غادي يدير ربي ديس المذن ارثني قبل اخطا ذي السويعين اللي سر مالوغال المذن ونفدر اهيل سريده مسربيا مسلوشبوت بيان سور خاطر شحال يقيم ديجا نخدم ينومي قارن لا فيريفيكاسيون دي كونيسونس ان فيريفي اغوسون اسقارن انوالي ذا شنو يسن ذا شنو يسينرا سيني غنروح لاكتيفاسيون دي كونيسونس اون فا اكتيفي لي كونيسونس اكس العقل سيني غنروح لانستالاسيون دي ريسورس مسنيوين النظام وكين يسعى لعرض مولاش ماضي إذا نقول يا كنس المذنة ماشي ميكشم سبتمبر 8 مزوات هذه بدو البروغرام بدرك خاطر وانا انا بدوني مير ذاك الخير تكليا الا قنوالي راه شاكين اشو السنين اشو السنانه اشو زمان هذا رفدن نروح سلاقل على ما تد نبويا اليوث اللي طاب عندها ذاين انقلع البروغرام نروح اشتاقي مقلوث اشحال 6 موا ما نزمر ما نزمر الدنر اين سني يروحون خاطر كنحصو ديغون اكراد يروس لو تروازم تريمستر لو تروازم تريمستر يسعى لاطاس من مالا توغال لو 4 افريل سورتو هذيك ساعتين الباكا ماكسيموم دي جور 15 جور كني قرار يثير نظن على سوربريز جينيرال اي مولان ديغون الساكين قارن راونا تشكلن يوكل لو تروازم تريمستر كديونو استقصي ما ساعه رقوب هذا اللي قارن الا من مي يعني تضروا الحاجه الا فين فوز بالنظاره اكداوي ما داك الشيء امانه الا وين دارك كيف مسيرين عند النظام الساكين يعني غير قد ضران دي ثمورتنا غير ضران ذي الدنيا مره ذي يوث التمسير ذي يوم الدرس يمكن تهضر غاف 200 غاف لا سوسيتينا يوكن سياده فلا اما ذي مولان تبدل ثموغلينس تبدل ثموغلينس اقشش مالي شمادي غار الى اذي غار ويتراجع على مدى الباك ويتراجع على مدى البيع ما خاطر في دونيت اثن واقي ضطان زعما تغري زنزله وزاد شاد يغلي معناتها انا ما ساعه انا خاطر كمل غوالي وزاد شو على الدغري ام لو باك لو كان تخدم البرومي تريمستر بلس لو دوزيام تريمستر باش تشوف لا نوت حصل شحال
Mais qu'est-ce que catastrophe 5% 4% à l'échelle nationale ديالنا خاطر تشكل نيار كلها لا نورش حرشن زعما ما تسقسيم ونزرع في جيراننا وكتش تيرمينال وكتش مناله قارن يبريبار لو باكين ستفضل سي تنجيني ويزيد وقع المانا المواد سيتان سيونتيفيك المواد النظام وانت قرارها ستان ليترال المواد النظام وانت قرارها كاين جي بريبار الباك يدي شي مالو فل ويزيد وقع المال مي بغيت 7 دو مويان او 8 دو مويان تفضل 8 دو مويان تفضل بغيت دام باك 14 شي مسالاكين كل ثوره باش بيض ربي مام ثموغلي كسدو يعني نلموذ امشاريين السياده فلا خاطر ايا كي غدي غلين ايا كي غدي غلين فكايا ثمسيرت ماشي على حالك وحال شي كاين طرف كاع معنا مسار قبض يعني ما دغلي ثالث فور نوفنيا يون وحده سو زمراره غادي يخدم تاع غاوسا دونك مساري بينات قال لنا هذا شو يخدم غالي في نتصرف كاع كونوا دي سلمان فينا مدنا عام يربح تخدم سلي ريزو سوسيو دونك ساكيد انا ديك شمن ولا ديما ولا ذوك خام ولا قال سرحني طفل ذوك انا كنقرن دونك اكثر لا كراغي مولا اكنيد النظام مسعر قوب دوغال على مساج عبون هذا يقارن وسنيا جيفارا رايكي راونا تشكلنا مازال تنسعلنا لوكازيون نيضنا سعدينا دار ترابينا تباسين هذا رسوير النظام لان وقال كي قارن دانيا سوا قورن اقشيش سبعه تد غفله كل ديجا اسلمنا تنم ذاكنيا وثنجارا بعدنا في واش تلقين طرف كاع ساعه دي كورس ساعه دي بروجي دوينال فغا زران كاينين اريضانيا المس تشعبون تنسى يقلان ذا مهل غف وغلي في الدنيا في سوير الماس بون كاين زويره دوله ديما سيوف لا فراز on peut pas satisfaire tout le monde on peut pas satisfaire tout le monde Ariane Guérou يطف المينستير d'éducation par rapport au BEA كاين يسمى une décision du gouvernement mais c'est plutôt une réponse du gouvernement à une doléance, à une préoccupation soulevée par les parents d'élèves. Ça veut dire les parents d'élèves, à tas ils demandent à le BEA. Donc le ministère a répondu favorablement à la doléance des parents d'élèves et la dernière décision du gouvernement. D'ailleurs, c'était la proposition, je pense, les associations des parents d'élèves et tout. Voilà. D'ailleurs, c'est Nimren ou Yadjivas Narayaki. Donc, le ministère. La dernière décision est par rapport au BEM, et je vais la recherche, ça a fait. Je crois que c'est une décision plus sage, non, plus juste que cette décision. Maintenant, on va les parents d'élèves. Le premier trimestre et le deuxième trimestre, divisé par deux. Mais ça a 9 en classe supérieure. Ma foi, je vais y la facilité نيغواش تاعي يمكن واقيلا ولاش دور troisième trimestre le CE1 par exemple يشعر exactement entre 5 et 6 semaines en 5-6 semaines on se récupère dans une année donc le travail le garrot il se خدام dès le premier trimestre c'est 4 mois d'ailleurs même les enseignants mais il y a de l'exécution des programmes le premier trimestre. Et le deuxième aussi. Le deuxième aussi. Le troisième, ce n'est pas en 5 semaines qu'on peut récupérer 38 semaines. Non, 34 semaines de travail. Et ça, l'année scolaire, bien qu'on connaisse en termes d'heure. Donc ça tourne 32 semaines. On ne peut pas les récupérer en 5 semaines. Les élèves les parents d'élèves qui sont là في التوازن trimestre. Mais il a un في الكاتريام اني يسعى لا شونس سي البي هكا شيخ نعم دونك لا شونس الناس مازالت يتشكل في التوازن تريمستر يروح يسعى البي ويسعى نكوني نورمالمون en tant que تواشل تنصرف كاع même les parents d'élèves on doit s'attendre cette année un taux de réussite du BEM وقاعد يساعدين un taux très normalement très acceptable très élevé. Imaginez un peu, c'est moi de نغلق les établissements le 12 mars. C'est 12 mars. C'est le 12 mars. Elle est le 7 septembre. ايش تلقى نقول لي؟ ايش بيع بس largement suffisant. Et on va dire ah parce que on a préparé le BEM. Ou d'après les instructions تنغلف نتصرف كاع. وين دينا le ministère lui-même
لو بي او ام لك الباك هذه اللي كما فين غنوير شدو تيري يعطيك الصحة هذا الشيء كذا سيستقسينا ندير حبس المدن اشبار بتوت لي بون كونديسيون سون ريوني وكاريسات باش واش انا ما سعرفو الا وقول يعني كاين خاطر وكي ذا السقسي بوان دانتيروغاسيون خاطر ثورا ونكوني اقلا الاولها لنا تروح الوزاره سادين كياذا وصيفن يعني دي زيكزامان اوفيسيال سافوار لا سيزيام اني البام يعطيك الصحه اي سوار النظام نخمسن بريمير نخمم كويس سوار النظام السوام نخمم كويس سوار النظام بريمير دوزيام اس نخمس تروازيام اني دوزيام نخمس بريمير نخمس خاطر ثورا اكو كونسونطري في لي ريجستر موياكيا كاين اللي لا كوميسيون يديرها ذوك السكلس دي تيزيوزون افيك دي زونسينيون نو هذا الليسي هذا السوام شو يولي دي تدرا بريمير عام يولي تدرا دوزيام عام تروازيام عام يوقي ديال القرايه هذا المود خاطر ولا مشى ريساد ان كاتريام عام ما قلا سي اون شا لك ندير ما صرا بيا افايا قد النية الا قد تشوفك تكونيت نعم يوقي لا نو بريمير عام سكوا ساكين لا نو دوزيام عام لا نو تروازيام عام الا قد تشوفك تكونيت ونتغيمال على مد اكتوبر نعم الطاس ان مهالن ولا شمس بوتنجضا وما يعني غازول ثورا نتقصر صباحيا كاع طاسين مهالن وكنت تقصر غير مدوك دي زونسينيون لا نوذ يعني كان اسقسي سن يعني غنشوفني شوفل اي غار وستيلا لا رونطري سكولير اتسيلي ديبي سبتمبر الشيخ قارن لو 23 اوت نعم لو 23 اوت تاع السمانه ومن بعد تبعنا انا قلت انا دوغالن نبذو هاث لا روميز نيفو مي عدا الباك ديغون كيف كمل لا روميز نيفو اكتوبر اون ديمار مساري يا اليوم زمد انا ما مساري باش انا كلمه تشعبون سمحي كي تكمل عفو مسلايد الناس وي مساري بان ديماري كي يقارن المثل يقارن موني فغانا ديال تحت ثقاره الى قد كوماسي في سازوار ترى بيان سي كو يكاد يغران بريمي تريماس دوزيام تريماس حفسن depuis mars à ce jour زمرنا عاودن un autre premier trimestre deuxième trimestre de la révision معناتها نسعى suffisamment de temps هذه بريباري سواء البي ام صح ثقيسي الجهه هذه سنه ميد نض اغفين لا رونتري سكولير اغرو دو سيارة في المواد سبتمبر نكون دائما ثنغلف نتصرف كاع تسوي الطف افطانكيه دي طفن تمورثنا الطنكيه هذا شهر يضرون سياره يضرون ديجا مثل 7 المواد اكتوبر ديجا سي بوان ظروف استثنائيه فوالا بار ميزور سيكوريتير اين يعني لي زونسينيون دنيض بلاد قيمن انتر 23 سبتمبر مدينات بصح فتويره باللي لي زونسينيون لو كانت تشمض المويان بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني مويان هذو غنذقونا اللي كل موا سبتمبر لي زونسينيون حوايج لا كوريكسيون انقاث ناف نعم نحو كيخدم الحراسه اللي بها من الباك انقاه الناف اساسا صافي اوني توبليجي باش كان نخدم لا رونتري سكولير سوا قلبها موتينا راه طاس الباكالوريا اللي كوريكت الباك وي هضره في الباك صح حوايج ابري ولي كوريكتور اكسيتيرا انا ماشي الكل مي وين كيغير ويذو ثلاث مسات لا كوريكسيون نو البوام سورتو البوام لو كان طفا في زوج كان كاكي دي برونوستيك كان كاكي تقصر كل ديريكتور ونو مني غا كاين الباساج ا 99% ساعه يول سام كامل سام اللي كاين ساعه سام اللي كاين ساعه يول وهذا كاين عداني الكل دونك لو كنا نحسبوا لي والله ولايه عندنا فاش شحال لي كونديدا بصح معليش ان اكزامان يقيم ان اكزامان على اساس هذه عسس داخل لا كلاس هذه يقيم على اساس وزمير ديال مالي ان كونديدا استخدم ربعه على اساس داخل لا كلاس نعم صح اون دو موبيليزي تو الموند بور سا انا مثلا بيا تفضل فواليك مدينه مسا عقوب لا ثقي تيراوت اغبر كينيا بسوير الا اكن يبغون يعني كان نكوني قصدون الولايه تيزي وزون جربت ديجا 2001 سمي نخدم الباك ناسيونال خدمت اون دو سيسيون جربت عام 94 لاني دو بويكوت نخلصيت بوندون 13 دي 95 من 2008 يعني كان غبلاكي بسوير كاع ديالي يعني تفرقت شويه عامك بسوير يعني انا سويره منزو يسلم بسويره منزو دوك سويره مزوارو غير مذوي صار 4 مذ كطريماني بريمير لو بروبليم نو سو بوز با الانسان لو ميم انسبكتور اما صواد ديون دونك عنده يخص ثاني مي دوك سويره والسموس يعني السانكيام اني هاد روح البريمير عام سون باجاج بيداغوجيك نين تروازيام تريماستر يناث
ذاكي غنفرصا تاكونيت دي ثوث سنه ثاني انا رياضيات سي تري امبورطون يعني لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون لي زيليف دو بريمير سي تساكي الاساس ما راه يغار اون بروميير عام دو نهايتو مدنا التورا على السؤال ديال السؤال داغن لي كور دو تروازيام تيماس سي تري امبورطون الى لافني خاطر ثوره من البروبليم الا وين راه نخرج صار زدات ذا غفل عندي قلا وغفل زمرضة ديال تسارتيت بأسد هو يصحان تاني يسعى لك تزال يصحان يعني ان سيستم ايدوكاتيف فريمون بيرفورمون وين يسعى ان سيستم ديفالواسيون يصحان السيستم ديفالواسيون يصحان يبنى في السنات ذا شو سي الشموليه ذا كمل يعني اللي قد يدير اقشيش يغارا او مينيموم 85% دو بروغرام يعني ثم هذه ناض كمل دونيتو وهذه داغن الاستمراريه تدير ذا سوزف دونيتو تجي غير خصنا نكون الا الناس مستالي ثقي دوبي لو 13 مارس ينحبس هناتو بون ثلا لا ديسيزيون بونا ثاني يعني القرار يدفكا تنغرف لو 10 ماي ذي 10 ماي راه ساكي سا ايتي سويتابل لو كان اعطنا باسكو ذي 10 ماي ارمي 25 جوان شهر و15 يوم يافي دي زيلاف يقلان ستريسي اللي يافي دي زيلاف كاني ما نسن اتاكيني ما نسن ونزرنا رزكا مكرايلي دونك تو سا دان بو مي شو تدعنا نمس ربي كلين دينا مس اريبا نشتكي يفافوس نكنا غنلحو فين في وقت نضمن قبل اول تزوار دي تزوار نكون يا ساكيا تزمر تبقشيشي دا يعني نسينا كان ندير شويه نخاص ولا ما ولا ذا حاجه نتربى ما سورف لي ما تكمل تدرنا لن ثوره ديكا اني اذا غادي تدافض ان بارون ديليف يتفضل بولتان ميس اكسكلو موجه الى الحياه العمليه كذا سويت المهنيه سي ان انفون تروازيام تيماستو غراره هكا يبغوا اذا السنه غوث نسعى تقول نشتاقي نسعى تستاقيني اقشيش برمي دوزيام تيماست سيفك باباس الوالدين صدا صهضرني توكيني تيا سيغ لو تروازيام تيماست مازال ما تسالي غير ماني ما ماشي كذا شنو يزرا وقشيش باللي على فين دو تروازيام تيماست يسعى داغن فينا بقضاء الاستدراك اللي ما يسيي دا ريكوبيري دونك فينا توفياس يفد ديمانيس اما كذا ما سعرقوا بس لينا ذا نشتاقي توغار تمسير تيلا جوستومون باسكو نكون نسات ذاني ذيك السنه غمس تشعبون تنعدى ديال كل فلاس نكون اذا شو اما الوالدين ماذا قشيشني سي بارابور سا ذاني ديال العوام كاين نقولها غادي نقرر اش يقارن النيفو نسن يصوب شي طاح اي غير خاطر نكون اذا شو غير من لا نوت اللي كان مي بود اون بون نوت دونك از دا التليفون سخم غير كادو اتوي غادي يحوس مي من بعد لو نيفو نكون اذا نشي غير من ساكي غمس تشعبون بون كاين هاد الدفدو عندها يحبس مسار بيان داكور Le ministère, à mon avis, bon, je ne suis pas ici pour le défendre على كل حال. نكون ساقي قلاض نجمع ديو كنا نفكر راي لهنا راه يسعفنا راه شاكي. إلا قلنا نولي سمسة تلاقي هذه كل جوية. Le ministère de l'Éducation, à mon avis, ويعطي له le ministère de l'Éducation, en collaboration bien sûr avec le gouvernement en général, parce que c'est le gouvernement qui gère la situation. Pour moi, ويعطي له parce que يفرط داراي. C'était l'annulation de l'examen de 5e et le maintien du BEM et du bac. Donc il fait les élèves تسهقين من السنة باش تساعدين البي نعم. ومن بعد il y a des organisations des parents d'élèves et يقضوا الفن هذا عاود نتموا عليه des شغل donc le ministère a répondu. يجوا فد favorablement les parents d'élèves voilà يا قيسنا ديما كان voilà donc نخدم هكا الساقين à mon avis على الصرف كاع تخدم ما الا تخدم وقيلا سي الماكسيموم اللي تبغى تخدم اسمح لي كان تكملها بارابور كان عندي زرت مسالت النظام داني بارابور توازيام تريماستر بارابور توازيام تريماستر رايون كاين مون افي لي زاليف خاطر باش الدنيا لا ساكن هذو نزل مو سبتمبر يظل لهم 240 نوفو كا كوفيد 19 وي اي سو ني با ايفيدون تشغل غير يكون مرض هذا في ليطابليسمون التجاري كاينين عاد تشمل هذه الاربعه نثيرة 838 élèves 58 بروفيسور اسك نزمر فريمون ان ابليكي داخل ليطابليسمون لا ديستونسياسيون سوسيال نو فيزيك التباعد الجسدي اسمح لي دونك باش غادي تو لي زالاب هكا لو تيران الحاجه نظام سو ني با فاسيل دو جيري سيلمون تزمر بالك هذا ثنا على ثنا بارتيكوليرمون l'inspection générale puisque
c'est un truc pédagogique. D'accord. Par exemple, on aura la rentrée scolaire le 4 octobre, نزمر الصغار par exemple un mois et demi نخدم le programme du troisième trimestre. La fin de l'année scolaire, au lieu de comme d'habitude le 15 ou le 20 mai, l'année scolaire, par exemple le mois de juin. Voilà à peu près la solution. Toujours يقن انا اما ساعه بكري درت مساله النظام سي تري بورتو خاطر ولا ما نهضر خاطر بيان نهضر على هذا كي الطبله بيان كسيتا الا قتليت الحاجه انا هضر في اللاس ما ندنيني لوريجسترمون اسكلس التمثيلي اذا كتحصوا من لان امخوان اندام سعينا تساوي القار المناطق النائيه كي تنتقار لان كاين يزرع دي بارون يروح دكودرار يروح دكودرار الواندا لا لا كونيكسيون باش يولي كور ارمدو باروت خاطر يسعى تساوي الى يوم يسعى تساوي الى يوم يسعى كل انترنت تقول السيناريو الكليه محال دونك سي سلام سي دايما يدني كاينين نعد زقلي ميدني ديبي سبتمبر وكنت ابري الباك ودني غير اذوغال المقله تسواث بطان في العاكي خاطر نعد مقله ثلث تبدل الكليه نعد لا رونطري الهم مثلا سبتمبر ولكن انا لا ريميز دو نيفو ابري لو باك كيف نكمل لا ريميز دو نيفو اكتوبر نفدو لا رونطري شكون نادي مقله توغالو تسواث لليسر ان شاء الله مع دوغالا مسعرقوب المسلايد في ريزو سوسيو المسلايد ندادي ثالثه كي قلا غنتدو ثالثه كي على حسب بوين ايدي دارون تمسليط النض يونو السوازاليس بصح تيلاقات دينين لنت المناطق النائيه بصح وسينتر هذا شو ولاش لا كونيكسيون سين هذا شو الانترنت معنا نكون يا ساعه ميتا دويلتنا سميت ايثوا شولت السكير انت مسلاي الوالدين دي ثوا شولت النيا اسنا حسب ذاك وسعنا لا كونيكسيون ولاش الانترنت ولاش والو امي الوالدين سافوزات بيداغوغا امس ربيع خاطر في كوال نكون نساوي ندعنا نقطه النوميه لي فاكونس ونبداو نسعوا 3 شهور كنيرنا اما كندير مسعى القوب يكونوا مثوغا الملك ولا المرا ديريكتومون لي لوسون بيان سور تولى لو نيفو بقشيشي تو انا شني ديجا مولانا قرا الشضنا درينا 3 شهور نبداو لعبنا حوسن تجن لي القرايه نسن دونك السكير ذا شو ذا النصايحنا ذا شو ذا فريدا سنديني مسرا بيا ايوا كنا ندو لك دواره شكا دوغالنا ري غار باس نسن دي الحاله العاديه ونسلم ان شاء الله دوغال لي بيسار تنميرس يولي هنا زمراد نفك النصايح زمراد نفك ذاكي جو مطرس ديريكتومون ري مولان بوراش اكو ريفا المدن الوراش تولاس يقارنا ما كسوير الماس اما كسوير السنويت تيدير اون بريز دو كونسيونس كو تمثل تاني دا زوار الصحاك وقفل لا بيداغوجي وقفل القرايه كي نايتو مي ذو الصح مثلا مقرض ديال 13 مارس ماد لك 4 اكتوبر صانو في كوميم واحد زعما دينا واحد 6 موا 27 جور دخل الكخام ولا شتو فغيوين ناس كمان الني ناس القوانا نبوكمان لا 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 كوين يعني القوانا كيدف كان سور لو بلان سانيتير دو نايتو وين تمثلت تقرا ماشي عشان نكون ماشي غادي نكون يكسع انا ثقيل تمثلت يعني نعم كامل دونك اما في مولانا الا قرات لي لابريسيون في الرونسن نهايتو ذينو ثني ذا الا تسوي لاكيني الميلتي ميديا تستخدم دون لو سونس باش تغاردين النيفو نهايتو ذا بلاش كثوره غنشتاقيني نكون يضروا ديال الولايه تيزيوزو اني ذا تيدوكلي مولانا بوراج دي زاسوسياسيون كولتوريل باغ اكزومبل ونتراجعوا الماد لو 23 ما دكش من الشياخ ري غرباز دوام كنخدم لا روميزا نيفو نو نزمر اما تيدوكلي وين تيدل سانين دي ثوزرين دينايتو هاد سعون اسيري لوتوريزاسيون ما الى البريمير دينا كان روس الوين طيوانت ما الى ذين يعني تسناوي اثنين يعني غرباز ما تيداوين اما ذي ثمهله وسدول الاكاديميين غتيداوين اما ما دوك سقاموا غارفين لا بيويد هذا الولايه زعما داون لوتوريزاسيون باش كنا نقارن اون جروب مي
خاصة كنا نقارنوا جروبيتو مي توجور أذيرين العلم بوجد مقارنة تدرس ولا خطر لابد ذيري ثلا ديال تدرس لا لا سيلول دو كريز ونوالا سور لو تيران امشي حورفن امشي يوزرن امشي فريمون حورفن دي مسالت كوفيد 19 زعما عم ديني تودريني ديف كان تمسيرت في وسوير افريقيا في وسوير كرغلان اني ذات لا اون اورغانيزاسيون نصح فريمون ماشي تدرس ديوست واشول تشمل دي تدرس ماشي الحاجه ثمينوث ماشي الحاجه ثمينوث نشتاقي لا ذي قول ساين الناظر العوايد الناس نايتو دونك نشتاقي مثلا السيركني غادي يدير لا ديستونسياسيون غادي يدير لو ريسبي ميم سي الفوس استكمام من نايتو ناس هذه لنا ريفيزين خاطر القرايه كي يبغوا يقرا ذوك وخام الفيسبوك ذويلات كذا سي سويت مي ما يدير غاكيني اونسومبل ميم هذين دي فولونتير ونشتاقي ونشكر هذاك سلمادن لاني سلمادن سنفكر بالخير دنيتو يجلان فولونتيري ونشتاقي لان دين المازن دي تسداويث دي تدار في لان دي ثلي ثقي غاثني ضافت فولونتير الناس عطاس انتو زرين كيني ماشي ديوث انتو لا في ولا ديبلاسي كارتو زرين وفيه غير ما تجعرض اكمانا كذا انا ما كدينا ما صاركم سكيلينا كيلك بار الا تمسير حكايات تمسير اني ذا نوفاد سي دي ستوديون ذنسني دي كاريين ان سيستيم دو ديزانفكسيون دونيتو ستيشتي وين سي دي ستوديون الكترونيك دون كذا ايتو نوفا ويجاد خدمن سيفاس كاريين دو تونيل نيبول ديزانفكسيون دون كذا ça nous a servi quelque part mais ولا بد دير ان معاونكم بوغرنا بور لو بيان دي زيليف اما ذي مولا بوراش ولا قرا غيف على عقل ولا قرا غيف على عقل تزمرت وفالمود تزمرت بوقشيش تزوار كلش تزوار نسميس ولما خطر يونيك طفار انت دارت انسى يون الراي اكن سي بور لو بيان دو لونفون اي سي il y a que l'intérêt de l'enfant qui nous intéresse مس شعب انتو زرغالك ذن مهال بسوير المس وزرغال ولاد كتشيني مالن يسلم مدنا كذا غرفه زي دي ثلاث كتشيني ولاد كونوا تخدم كدي كور ترافير لي ريزو سوسيو يا كي مس تشعب لان لي زونسيونيون c'est-à-dire ولاش لا ريبتور نيغال لان دي زونسيونيون بارتو الولايات تزوجو دايور بوتيتر دانشتاغان سيجان لا ولايات تزوجو تمزورو ثلاث سنين هكا دي ديفيرونس اكزامان كاينين فهاد الهضره غير لي بارون ديالهم سورتو نعم مثلا شعبوت كاين ديون جو سوي بارون ديال بصح غير قارن صاحي كل يوم قارن اون دوا فير كونفيونس شويه الي بيداغوغ انت شي تصدر تقلق في ميسي ليجيتيم سي نورمال ما تقلق مي الا كنساو شويه كونفيونس دي لي زونسينيون دي لي بيداغوغ دي لادمينستراسيون ما عندنا لادمينستراسيون صافي ا تو لي نيفو الرشاقي وليش وين زمان هذه قبل الضيعه نغادي خلصان طوازيام تريمستر يروح ولا قالت نخدم ضعف المقارن نلقى دونك بارون نخدم فريمون ديونوابل المقارن بيسك لان الا تساويل ثنغلق تخدم داك التساويلات الا قد سورتو هضر في لي كلاس ديكزامان داكوغ لو سانكيام ماتي لي كاتريام ماتي مي لي تروازيام ماتي أقشيش وإلا قارن صافي بلا كوفيد 19 سي زيك نكون شو نقرا مسيو عربيه من صغار ارتوير نقارب لك ان اكزامان نو سو بريبار با لا فيغي ماشي من مازال تبدي نو بريبار ندير ليكزامان ليكزامان اون لو بريبار دي ديبي داني سكولار ما سيبتمبر اون في ان بروغرام ça veut dire le RH ils doivent être évidemment encadrés par leurs parents نخدم un programme chaque jour, par exemple, 3 fois, 4 fois par semaine, c'est un programme, c'est un emploi du temps où il y a chaque jour, je les matières révisées. دونك ولقانا تنتقل لقطاس دايوغ ثوليني عدن يو الحال المسلي غا فاش تاقيت لي تنخشيش تاقيا كي اذا تساعدي الباك لكن كاين ثالث كي كونترير وفير ديماني يساعد هي الوقت كي غلقت انك والله العظيم مش بيد ربي كثر الحاجه ثمينوث لكن كي كمل لو بروغرامينو انك خاص ولا ما الصح سي لوجيك سي زيكس كوسمين ساعدي نقار وجامد دو تمسير ونغرارا نكونيا هكا شحال عمرك
شحال عمري اني تاع الخشيش تاكي تسعدي الباك اسكواسا تعدي الباك دونك ولاش مرة 18 19 18 19 اسكواسا ما نهضر في ذي ساعه 13 12 سنه لادوليسونس سي لا بيريود دوك كوا بصح ما ساعات قبل تجي دار تكمل هذا شي فيها الدنيا باش الناس كنكون ماشي وحدي كان خاطر فيها الوالدين وفيها دي المدنينو فهمتي مثلا شتا كذا يتقرا خاطر اغفل الوالدين سيتقارن كل جينيراسيون قلنا ديجا فغنا غفوس وزمرنا نتحكم ديك السن الوغ لا اللي ثالثه مثلا كذا الطيق ولاش لي مويان دار فغنا ندار دونك كيفاش تجي نكون سي بور سي دينا زواره اسوين تدويل تجي نكون امشرد نسمع ارشاكي وكذا اون غار توجور لو ميم نيفو انا مسالي غادي نلعب باللي 80% لا ريوسي دي زالاب سي بيان لا طاش تاع مقران تفنط لي بارون لو رول دي بارون اين خدمن لي مولانسن نين الماذن سوا توزينيك لو كوتي نيجاتيف لا بريسيون خدمنا لا بريسيون مي فغي غادي فيها الطبيب بسيف لكن اللي انكيني فغي غادي يلي انت هو كيسي فو لا بريسيون خدمن قخام لي بارون يقرا باش كان ساعدين ليكزامان سي اون كاتاستروف جا قروراكي فا اكسبريمي جيت يخدم لو بلان سيمانيس جا يخدم لو بروغرام دو ريفيزيون وحدس خدم زد ليسباس ليسباس انقاديه في مانيس ولا قرات تحصلت ما فات تحصلت هذا يغال ان ديسيسيف يغال يتقوى يجمل يخدم اون ديسيزيون بيرسونيل ما جات واحد ساكا خملاص دان تيران ولاش لي كونفلي فاميليال ولاش هذه اللي بيان اليز وكي تعاون باش كان هذه يساعد ليكزامان ناس هذه يخدم تري بون ريفيزيون هذه يسيرش العقليس وميم طون لا ميموار سي توغال ترونكيل هذه يخدم بيان تصيفط لي ريزولتا بوزيتيف في ليكزامان انس سمح لي كانت لي في الحاجه كانت بارابور الشيخ هذه اللي هو دعوه وفق هذا سي فري اشاك فوا عقلي شوي بار صغير اللي تنثادا وليسي الله يبارك هكا لينا وما السنين من غطاس التصيقي كيف عنده ولد الفالي تفضل انا كازوز باش نعرفكم مي فاو خلص الكازوز زمان خلص الديما لا حنا كنزمر تيتقال هكا نقول 80% سي فري لا سوسيتي نو لي بارون مي نتسو يسلمذن في سلمذين لي زونسينيونت يخدمن ان بون ترافاي افيك لي زابرونون اشاك فوا الا قاعد نتسدل الا قاعد نتسوال تجميلت خاطر ذولا مالاد نوغال ينات الشيخ تشابون تلاثوري وزاليس يهضر في فلس في لامانه في كونفيونس سي تري امبورطون فالميرث خاطر ما قلا ولاش كونفيون عنده ولاش كونفيونس ولاش شي لا بصح دونك لامانه كينا يلي نغير جوستومون لي بارون لونكادرمون بيداغوجيك ما دينا لونكادرمون بيداغوجيك تروح دير الديريكتور ديال ليطابليسمون ديال الشياخ روح دير لما ليزوبي خاطر خدمنا خدم ديال سوازال خدموا كولابوراسيون بيان سور ماشي كليون وحده ما ناخذ ما يجي قارن اتزي والله ريوس الشيخ صحابي قال لي ما تطفن تاك ثم الزيت ما ينبروف رواري يدلق ينزي ياكي المثلاقين يعجبني غطاس خدمه ثما ملي سيمينار ما كل الشيخ افلاح ما راد تنالس عندي جا وزير يزرعت افلاح في زين عندي جا وزير يزرعت خاطر مي يكرز ماشي بعيد حلوب راه نغوزار هذا يسحب السيوغا هذيك مرتا يرجع مي سلكو كود يغال سوق الزيماني مكوني كنت حلات ورسا سي لا ميم شوز ليفالواسيون بغي غاد نهضر هذيك في ليفالواسيون faut citer l'évaluation فهمت اي غير خطر مريض الشمم ورش الغرفاز الى قد مولانا السعود لامان كل الشيخ كل لي انسبكتور نسن باسكو تينيت لي رونكونتر ايفان دغا فيك تينيت شاك اني دي رونكونتر ديبي دو لاني في كيمكن تينيت اوغال لي انسبكتور افيك دي انسينيون لي بروفيسور لي انسينيون فورماتور ذا شو اني غير دومبوب ذا شو الخصاص يقلان ذا مكان نقابل تسوع فاش فاكي في قص هنا مولان وتشكوى لا خاطر غاتونا اش قال مولانا سي دي بارون دي لا فيل كلي دونك تعنايا غير كلي تمثال ثانايا غير تمثال تمثيل خاطر الا كنحصل باللي يلاق اين يلين ذي تواشوت اين يلين ذوك غرفاز اين يلين ذي برا الا قال لي
الى قد Complicité. التكامل التكامل الى قد لا كومبليمونتاريتي Voilà. ما قال لي ما ولنا تصندي حنا كان الشيخ تصندي حنا كان سي قلوز لا complémentarité. قلوز مادفه اتيواليك اذا قد لا باز تاكيا جوستومون فوالا تاكيد لا باز les parents d'élèves et les enseignants. لي بارون يا كي لي بارون يا بارون فين لا خمن رول سنه الانتيريور دو لا ميزون à l'intérieur de la maison. à l'intérieur de la maison. خاطر يمكن La préparation de يمكن l'air. 10 اون اكسبيريونس 10 فيك تقشيش فاكين اسمي تبريباري البوام ومن بعد ديك الوظيفه البوام ما كاينش تبريباري يقول لي وظيفه يوتيلي تيكوار تفرح على اسمي كنا نوتيلي البوام نو الا قد سادير البوام الا كذا كذا تولا فيغون وسالا كي نسني كواكي دي خبر عاجل لا تلفزيون موت الفرح اخ ما قارتك تذكر الادوات التنس بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. C'est toujours là la pression. لا لاباريسيون اما تشي ديجا وين ساعه 19 سنه بريبار لو باك تيرت. غويلي
تسميه كارن ديزامي سين ثلاثه يسون تبريبارين لو باك خاص ماشي السواع ثقي يعني ما تعيش في مورتنا غير كاع شو ماضي مي ويكي سي دي زادوليسون 13 14 سنه جوستومون سي بور سا ديك الدنيا الكومبورتمون سن يعطيك يجي الصحة. تعاود هي الصبح comportement, تبدي justement. تعاود Voilà. دونك الولهانه الا كتروح غير ويكي هذه باش Concernant madame, d'accord. concernant les cours, voilà, chez Tohar, les cours enregistrés, diffusés par des chaînes de télévision. D'accord. Il y a des سمكتي باللي لي كورني ثان على ثنصرف كاع وثن تخديمه ça veut dire c'est des cours هل توحس من باللي غارنتن سي جوست اون مانيير باش تسير لا ريبتور فوالا دونك باش لي بارون افهمن باللي اراونسن لي زيكزامان قد يلحون وتوحس بنا عرف لي كورني diffusé par des chaînes de télévision. Très bien. C'est un support تنتخدم صنع كاع ولكن وتسير لا ريبتور وتسير انقطاع التلميذ بالمدرسه او بالدراسه بالعمليه التعلميه وجيني عرفتي تقولي ويقول لي كلاس ديكزامان مي مالوريزمون ويقدنا نكون قادر كاين باسكو كاين ان كاتريام ماذا يروح قبل الليسي وتقول غالا مي وين اللي بريمير يقارن سنه ثالثه قبل ما هي قبل كاتريام ماني يقارن سنه ثانيه يقارن سنه اولى يقارن التحضيري يقارنون دوزيام ويكين اغفل ويكين وما ويكي النظام تمني ثنا غلاف تنصرف كاع بالك تولي الوالدين مانيير مي ما يصير فضاينة لي كورا كاين لي كوراك يعني كان كورونا الكوفيد 19 تكشف دري حاجه راني ذا بويا غريون وبريد الا كنخدم لي كورا كي اوترومون دي سيزيك لي كورا كي لي تي كيستيون هذه سيزيك سان او نيفو دي مينيستير تقول اسمس ديال العاشور تو يا ان ديبارتمون نشتي تو كتورد لو بيدجي تروح عليه واش تني مي نسعر بغيني نصح باش ايزون في دو نو ان بيي كونسوماتور دو كور دو ملتي ميديا دو تو كو ان بيي برودكتور الوغ كو نوز افون دي زونسينيون نسعى الشيخ راني دار زعما راك تخبن اما في الباوربوينت اما الفيديو تو نوز افون دي زونسينيون سعى ان شان يوتيوب لا ويل بريزونت دي كور كذا ils sont payés. Nous avons vu des expériences actuellement. C'est un enseignant des Batna, un DVD, en collaboration avec le service des archives. Et par rapport à l'expérience de مثلا بيكتشيني فريختيني l'expérience ندوغر 19 ويجي مي فاك فتوزرينا كي تو تمرير مسقنا كدي زيليفي تو كا هضراس نو ستريسي تاع بيناتي تو بون ils ont eu l'idée tiens pourquoi on peut pas avoir un lien direct bon des liens directs sur Facebook je dois avoir le consentement du parent bien sûr donc j'étais en contact avec leurs parents 19 élèves je les ai encadrés pendant 2 mois les cours de maths ces parents envoient la messagerie ils font leurs devoirs le plus normalement du monde je corrige et tout ils ont fait le 3e trimestre donc la rentrée ça sera le 13 août normalement c'est pour faire une remise à niveau pour leur donner le contenu du programme première année. Merci Monsieur وثاني النظام درامي ديسمي فواكي ساغي نونسيونت امير فاهمه دو فرحه الصغار تيجي راشد ريتو مالو اي بان الصغار اللي كتعلم الصغار وي سي دي اكسبيريونس كلاس ديكزامان صغار انت مزيان لي تكست اكسيتيرا زاكي فرصتك لا يعني ماشي حاله تاعي عطاس لي زونسيليو من دنيا غنسنرا في جلو سيرات وقيمنا خدمن ان طرافاي خدمن الخدمه النثنيه اكد Et c'est les mêmes enseignants d'ailleurs. C'est pratiquement c'est mois d'octobre à la Madagascar. خدمنا les mardis après-midi. بطل pour l'intérêt de l'élève gratuitement. C'est les mêmes enseignants. عرف حتى هذا انا على ما اريد بدي ما تصل الوقت لا يتمثل ثاني باش كنهضر في الناس سكي كونسيرن لو ريكور فوالا جوستومون لو ريكور خاطرش لانت لي كا لان الماذن غران بريمي تريماس دوزيام تريماس درايس ان اكسيدون يغرا دوزيام تريماس اللي هوسبيتاليزي ويسعى ان بروبليم ويسعى كا وكذا كي زمران على فين لاني ميكفا مي اسقامون ولا هكا يعدا هاد ديبوزينا ريكور يا ان كونساي اسقامون سبيسيال باش كان هذه درس مليح لي كاياكي باش كان نعاودوا لي انتيغراسيون هذاك الشيء من نورمال دون لا في سكولير ودايور بريمي تريماس
دوزيام تريمستر يرز خدمت ثنغلف نتصرف كاع خدمت سيركولار شكاع لي زيتابليسمون لي دي او باش كان فون بروندر اون شارج لي كامي كذاكي وخاطر يزمر ديال بريمي تريمستر دوزيام تريمستر دي هوسبيتاليزي يزمر يسعى ان بارون يسعى كذاكي ils vont présenter un dossier la commission وسقامو نولاه ils vont étudier pour سكن الحقيقي d'ailleurs les correspondances dans ce sens وستسمينا même par recours تسمينا التماس ça veut dire même l'élève et consommer كل اللي ضروا الناس il a le droit de présenter التماس ما يلوم كان malgré il a refait l'année plusieurs fois même s'il dépasse 16 ans le conseil va étudier son recours en fonction de la disponibilité des places pédagogiques دونك تسويلات ياكد ولا لا نتوجد اني قاعده في قشيش اللي كان يستخدم شي طوحه لا غير هذه شمالي فاسنيس هذه الكارطه بيسا يروح عليك الا ولا دقيقه ما راه تصل الوقت 3 دقائق الا مسيرا الرشنا حرشن يسوفي كان ان دوكل يوانش ثقيل خاطر ماشي ذي سهلن حوايج اون بريزون شارج دابور psychologique ومن بعد pédagogique. Bien sûr. Psycho-pédagogique. Exactement. La prise en charge psychologique, l'un des conseillers d'orientation chargés des domaines qui spécialement. والفرصة تاكونيت يمكن السنمرة السربحة خراب ويذ إعدان إعدان لي كلاس النوتر نيفو رسوي النظام ويذون الدارة وثنجيرة زرا أثني وفق ربي هذا الدين ثنميرتي كما ساعة قبولة تشينيا يا تكلت الفرحة القرآن يدنا صراحة يعطيك الصحة مساء قبولة كيف فرحة يسوي أحنو في اللام وزمير غالا تعدي في وليتاكي وترى غالا تجميل تسيون ووال اي في مثين عندنا سيقاريون ونزور ان قران يقولوا ان قران عندي قار تم سنين اذا الفايده براوين السعيد دا شاس نتمضل مثل والناس ماتوا افلس يعفو يرحب قاعدين اما كان ذيغان انا ارتجميت يولي مست مورثي وذم داكل نقضي شكني يعطيك الصحه مس سي ان فري بيداغوغ سي ان اكزومبلير سي ان ديريكتور افلس تلميذ كما عقب مس فريد ربيع قوال انت كان ديما في غير الوالدين واش قلت لك كلين تصرف كاع وكان حافظ ديما غفله من بقشيش راح نساعدني تي غير كاين غادي كان ما كنا الناس قال لنا غير مولانا تو غير وفق ربي غير خير ولا قال تليتي لقات تنجاري كان من الذين بلا ما نتوضع لو كوتي بيان سور بسيكولوجيك اون دور انت ذكري وين كاين غير صارنا شو قبل دوالنا القرايه وين كذا ايتو هذه اللي تما ما كدينا مس عبيد سكلينا لي كونسيي عريب سكلينا لي كونسيي دوريونتاسيون il y a des spécialistes en psychologie وين ايتو ودا وفق ربي غير خير امين ان شاء الله مس محمد شعبون تقول انت قالت غير الوالدين يسلمذن فوالا بون يسلمذن ناس نشكا تصاطاس يسلمذن لسوان عبد الشمهدي يسلمذن الجزائر كامل فين خدمن يورش durant toute l'année les parents d'élèves aussi particulièrement الولايات تيزوزو en général les résultats نقدر نسوي toujours des مزوره ذي لي تروز اكزامان تجميد تمزوره تتوالي مولانا كوردان نتوالي دي تلاوين الدواوين مس باش هذه ساعه دي 5 ايام نغ البيوام ولا كاين تلاوين تغيمات 6 الصباح على مدى 6 دو سوار دوفون لو فيلاز باش تولي ميس ما ردي فرق يخدم بيان نولد الفرح الوالدين مستشعب دونك الوالدين سلاغي يوسيت خدمنا الى قد كملنا كا هذا عاوده الى قد سان كونفيونس دي السيستم ادوكاتيف دي تواشو تنصرف كاع باش نكون كيتسن اونصوبل انا نروح ان شاء الله معاونه في الفايده بس عريف قول انت قال انا مسليان قالوا استنى علي بارون تقلق ثرى ثاني غلف نتصرف كاع وزاره التربيه هذه تهجت كلش سوجد ديك لي مويان باش كان يقروا كي يروح هذه غار هذه ينجح القرايه الناس وتقلق ثرى وخدمنا لا بريسيون
كل شيء وجد هذه افكار بثلويث هذه يرفع الفلانه البلايك ان شاء الله. اكيد غاث المرث نون كوستو غرا سيني دليسنا كي قلنا نقري في سنه ونمس فريد ربيع اختبارات في جميع المواد كادغا مس ربيع هاد نسميكتي كان هات دغا اتص مدن اتص مولا ذورشنا نيكفانت ندان تكتبينا كوزا ني زمان الناس نفنا مس ربيع اتنتي وجد ديال المارشي ديال ليبري الجزائر سي الشرق الغرب لانت سي لي زيديسيون اباي إلي بارتو أو نيفو ناسيونال. يعطيك الصحة مس ربيع تدن نزارها التفاصيل اللي ذويلين النظام إن شاء الله نكيني مع مرانس فيدي تسواني دنا السلام كثير كفوسو ولا نتقرا يدينا شيخ محمد الحسين ينادن كذا كيف كاكوس معنا نويساس حلية مثلا تسويلات لان كا غاس الماذن دين الماذن نندق لا كان عام يربح كا غا نكون اسير من نانا اسوين تدولتنا وكان ذي تقرا رشنا مرة ربحن وذا ربحن يسن والدين سن نسل المذن سن تواشرت نتصرف كذا سومثا او نفكار ساعات دورتي دي الدون سيرة سنجاك ودي لهنا الخير تيوني ليه